إن واحد عنده 34 سنة يخطط ويقود جيش ويعمل ثورة، فأكيد الراجل ده عقلية مش سهلة. إن حبه يتعدى حدود وطنه ويصبح رمز في الوطن العربي وسيرته توصل لكل العالم لدرجة إنه يتكتب عنه آلاف الكتب، فأكيد الراجل ده فيه حاجة مختلفة. آلاف الرؤساء حكموا على مدار التاريخ، قليل بس اللي بيفضل في ذاكرة التاريخ. جمال عبد الناصر واحد منهم، له ما له وعليه ما عليه. كان عصره مليان بالأحداث المثيرة للجدل، تجربة نجح فيها في حاجات وحاجات تانية ما نجحش فيها. حارب الاستعمار في الوطن العربي وكان صاحب بذرة القومية العربية ووحدة الدول. حاول انه يبني دولة حديثة زي ما عمل محمد علي باشا، كان فلتة في زمنه، وبرغم انه مات من 50 سنة إلا إن أثره لسه باقي في الوجدان. ده كله خلاني أسعى ورا فكرة تحليل شخصية جمال عبد الناصر بكل حيادية، مش محاولة لتجميل صورته أو محاولة لمحاكمته، فهو بين أيادي الله، لكن محاولة لفهم جمال عبد الناصر كان بيفكر إزاي. طبيعة الكاتب. بيقول الكاتب توفيق الحكيم إن طبيعة الرئيس جمال عبد الناصر طبيعة الكاتب الفنان الحالم العاطفي، ويظهر إن الظروف هي اللي دفعته لطريق غير طريقه، ولو إنه ترك لطبيعته كان هيكون كاتب ناجح. ومن الممكن إن يكون ده اللي خطر على باله في أول الأمر، وفعلا اتجه الرئيس في مطلع شبابه لكتابة القصة، وكتب صفحات من قصة بعنوان في سبيل الحرية، سمى بطلها محسن زي اسم بطل رواية عودة الروح. ولكن الظروف هي اللي حولته من مؤلف محسن على الورق إلى محسن نفسه بس على أرض الواقع، فعاش زيها وكان بيتصرف تصرفات الشخصية الوطنية العاطفية الانفعالية حتى في المسائل البعيدة عن السياسة وشؤون الحكم. دراسته للتخطيط. بيقول اللواء جمال حماد وهو من الضباط الأحرار اللي ساعد بشكل كبير في نجاح الثورة، إن أسباب نجاح جمال عبد الناصر إن هو الوحيد اللي كان بيخطط ومفيش حد تاني قدامه بيخطط. لو كان في ناس تانية بتخطط قدامه ما كانش مشي المشي ده كله، لكن كلهم ناس ماشيين وفاكرين الأمور عادية. الانطوائية والغموض. كان انطباع أنور السادات عن جمال عبد الناصر لما خدموا مع بعض في منطقة منقباد إنه شاب جاد ما بيحبش التهريج وما بيقبلش إن حد يهرج معاه، لأنه بيشوف ده مساس بكرامته، وده خلى كتير من أصدقائه يبعدوا عنه. كان من طبعه إنه بيستمع لمناقشة أصدقائه باهتمام، ولكنه مش بيتكلم إلا نادر، وكان منطوي على نفسه بشكل ملفت للنظر، وكان بيقيم بينه وبين غيره حاجز من الصعب اجتيازه. وبيضيف أنور السادات إنه في ال18 سنة اللي لازمه فيها كانت بتيجي أوقات ما بيقدرش يفهمه أو يفهم تصرفاته أو يوافق عليها. عرق صعيدي. في عام 1964 قالت له زوجته إن حاتم صادق زميل بنته في الجامعة عايز يتقدم علشان يخطبها، فحدد الرئيس ميعاد لمقابلته مع والده وقال أنا مش هسأل عنه، هيفيد بإيه سؤالي بما إنهم متفقين. تمت المقابلة بين الرئيس وحاتم ووالده، وبعدها هنأ الرئيس زوجته وقال لها إن عقد القران هيكون بعد أسبوعين إن شاء الله. قالت له إزاي بالسرعة دي؟ قال لها أنا قلت لوالده إننا صعيدة وما عندناش خطبة، عندنا عقد قران على طول. شخصية قيادية. جمال عبد الناصر شخصية قيادية وعنده كاريزما خاصة، بيمتلك ثقة بالنفس وإصرار وتحدي والقدرة على إقناع الغير، مركز على أهدافه وعنده الشجاعة على اتخاذ القرار والحماس لإنجاز المهام، وعنده رؤية للمستقبل، عنده التزام شخصي وقدرة على ضبط النفس والتماسك والقدرة على إلهام وحشد الجماهير. الشك. بيقول أنور السادات من المعتاد إننا نحكم على غيرنا لما نعرف طباعه وخصاله، ولكن جمال عبد الناصر كان بيشك في كل إنسان وأي شيء إلى أن يثبت العكس، وكان من الصعب عليا إني أتقبل أو إني أتصور إني يشك جمال فيا وأنا الوحيد اللي ما دخلتش معاه معركة أو طلبت شيء لنفسي. بيقول حسين الشافعي أثناء التحضير للثورة ورغم جمال عبد الناصر كان مطمئن لوجودي كقائد لسلاح الفرسان، إلا إنه كان معين جواسيس عليا، ولما عرفت ده ما زعلتش لأن ده 100% صح للمحافظة على وحدة القيادة. الذكاء. بعد نجاح ثورة 23 يوليو عام 1952 وكان سلاح الفرسان ليه دور كبير في نجاح الثورة، أراد ضباط سلاح الفرسان إنهم يوصلوا رسالة لجمال عبد الناصر إنهم أصحاب قوة ونفوذ، وإن جمال عبد الناصر هيفضل دايما محتاج لهم. فعملوا إضراب وكان ليهم مطالب عايزين جمال عبد الناصر ينفذها بلوي الدراع. نزل جمال عبد الناصر بنفسه لسلاح الفرسان والضباط متجمعين وسمعهم وسمع مطالبهم، وتاني يوم وبدل ما يلبي مطالبهم اعتقل الروس الكبيرة اللي كانت بتتكلم معاه في المطالب واللي كانت بتحرك الإضراب. عاطفي. بتقول زوجته في طريق عودتنا من الإسكندرية للقاهرة بالقطر وفي المحطات كان الأهالي ومعاهم أولادهم بيقفوا علشان يحيوا الرئيس،
فبصلي وقال انا بشتغل علشان دول، انا عايز الاطفال دي تاخد فرصتها في التعليم والعلاج والمظهر زي خالد ابننا. وبتضيف زوجته ان الرئيس كان بيتأثر لما بيشوف طفل بيشتغل عند أسرة خادم، وكان بيقول انها مشكلة مش هتتحل الا بالتدريج، ومفيش في وسعي عمل شيء الا العمل المستمر على رفع مستوى الفلاح في القرية والكادحين ونشر التعليم. صعوبة تكوين صداقات مع الغير. سأل المذيع حسين الشافعي إذا كانت علاقته بالرئيس جمال عبد الناصر كانت صداقة ولا لأ، ومن المعروف إن حسين الشافعي ليه دور كبير في نجاح الثورة، وكان عضو في مجلس القيادة ونائب للرئيس عبد الناصر لفترة كبيرة. رد وقال علاقتنا ما كانتش صداقة، كانت عمل واحترام متبادل. بيقول أنور السادات عن الرئيس عبد الناصر إن ما كانش من السهل عليه إنه يكون علاقة صداقة بمعنى الكلمة مع أي إنسان، وهو المتشكك دائما، الحذر، المليء بالمرارة، العصبي المزاج. الخجل. بتقول زوجته السيدة تحية كاظم إن الرئيس جمال عبد الناصر وصل في زيارة لليونان على مركب الحرية، وفي المينا تم استقبال الرئيس استقبال رسمي وهي كانت معاه، وبعدها راح الرئيس على القصر اللي هيقيم فيه، وكان بجوار قصر الملك، وكان النظام إن يقف المدعوين على جانب البهو ويمر الرئيس وزوجته والملك وزوجته لتحيتهم كما هي عادة الملوك. وقفت ملكة اليونان بجوار الرئيس علشان تحط ايديها في دراعه، قال لها أنا همشي جنب الملك وانت تمشي جنب زوجتي. فسألته الملكة طيب ولو مسكت دراعك؟ رد وقال أنا بخجل. فراحت الملكة للسيدة تحية وقالت لها اديني دراعك أحسن ما اخد دراع جوزك. عبقرية عسكرية. بيقول الكاتب محمد حسنين هيكل إن في أول مقابلة مع جمال عبد الناصر في بيته بعد الثورة مباشرة عرف منه إنه كان بيدرس التاريخ العسكري في الكلية الحربية، وإن رسالته وهو في كلية أركان حرب كانت عن خطة الجنرال آلين بي في الدفاع عن مصر. بيأكد أنور السادات في كتاب البحث عن الذات إن جمال عبد الناصر كان عبقرية عسكرية، وده ظهر في خطة الانسحاب اللي وضعها في وقت العدوان الثلاثي على مصر، وفي الخطة اللي عملها في نكسة 67 واللي ما أخدش بيها عبد الحكيم عامر. التناقض. بيقول أنور السادات إن عبد الناصر مليء بتناقضات لا يعلمها إلا الله، وإن واجب عليه كصديق إنه لا يكشفها أو يتكلم عنها. وبيدي مثال على كلامه إنه في عام 1966 كانت مصر في مواجهة كاملة مع أمريكا، وعبد الناصر اندفع في نقطة اللا عودة. أرادت أمريكا إنها تلطف الأجواء، فوجهت دعوة لأنور السادات لزيارة أمريكا بصفته رئيس مجلس الأمة. وفي عشاء رسمي فاجئت صحفية أمريكية أنور السادات وقالت له إيه رأيك في التصريح ده؟ وادت جريدة لأنور السادات، فقرأ تصريح لعبد الناصر بيهاجم أمريكا بأعنف الألفاظ، فرد عليها وقال ما عنديش تعليق. وسألت نفسي ليه عبد الناصر عمل كده بعد لما اتفقنا إننا نبذل مجهود لتحسين العلاقات، وبعد تشجيعه ليا على إتمام الزيارة؟ إذا كان ده قصده ليه وافق على الزيارة أصلا؟ أمور غريبة مش مفهومة ولا ليها مبرر. حب الزعامة. بيقول أنور السادات إن عبد الناصر كان مشغول بالخرافة اللي أصبح اسمه مقترن بيها، خرافة كبيرة جدا في مصر والوطن العربي، فهو البطل اللي حقق النصر على بريطانيا وفرنسا. فبعد ما نسي عبد الناصر الدور الحقيقي اللي لعبه ايزنهاور في المجال ده، وإنه حول الهزيمة لنصر سياسي، أصبح زي ما بان إنه أول اللي صدقوا إنه انتصر، على عكس الحقيقة اللي هي الهزيمة العسكرية. وبيضيف السادات إنه في عام 1967 عاير كتير من إخواننا العرب مصر بإنها سايبة مضيق طيران مفتوح، وعلى الرغم إن عبد الناصر كان عارف بإن الحرب هتكون حتمية في حالة إغلاق مضيق طيران، إلا إنه وافق على إغلاق المضيق علشان يوقف مزايدات العرب عليه، وعلشان يحتفظ بمكانته الكبيرة في الأمة العربية. وتم إغلاق المضيق وسحبت قوات الطوارئ الدولية، وكانت نتيجة ده هزيمة 67. علاقته بعبد الحكيم عامر. بدأت علاقة عبد الحكيم عامر وجمال عبد الناصر لما خدموا مع بعض في منطقة منقبات في الصعيد، وأتاحت الصحبة المستمرة لإثارة العديد من المناقشات عن وضع مصر الداخلي، وتولدت بينهم وحدة في الفكر وعملية اندماج نادرة إنها تحصل ما بين شخصين، وتعمقت ما بينهم الثقة المتبادلة بدون حدود، واقتربت في نفس الوقت بعاطفة إنسانية فاقت اللي بتربط بين الإخوات داخل الأسرة الواحدة. نبت بينهم توافق غريب في الإحساس وردود الفعل، وكان عبد الناصر لما بيتناول طعام أو يشتري لبس كان بيؤمر إن يرسل منه لعبد الحكيم عامر، والعكس أيضا من جانب عامر. عبد الحكيم عامر كان نقطة ضعف جمال عبد الناصر، وده اللي أكده حسين الشافعي. بيقول حسين الشافعي إن جمال عبد الناصر في اجتماعات أعضاء مجلس قادة الثورة اللي ما كانش فيها عبد الحكيم عامر كان بيشتكي من عامر ومن سطوته ونفوذه، ولما بيجتمع بعامر لوحدهم كان بيصدر قرارات بتزود نفوذه وسلطته. وده اللي أكده أنور السادات إن عبد الناصر كان بيناصر عبد الحكيم عامر ظالم أو مظلوم. ارتباط جمال عبد الناصر بعبد الحكيم عامر وحبه الشديد ليه نقطة ضعف دفعت مصر ثمنها غالي. تصرفاته بتخلي اللي حواليه يحقدوا عليه. بيقول أنور السادات إن عبد الناصر كان بيترك كمية رهيبة من الأحقاد،
أما بالنسبة لي فما كانش ده حالي، ولا أذكر إني حقدت عليه في يوم، برغم إن بعض تصرفاته معايا كان يمكن لغيري إنه يفسرها تفسير سيء. أما بالنسبة للآخرين فأنا شايف إن كلهم بيحملوا في نفسهم كمية كبيرة من الحقد على عبد الناصر. حتى عبد الحكيم عامر صديق العمر الوحيد لعبد الناصر انتهت علاقته بعبد الناصر في أواخر أيام حياته إلى عملية حقد رهيبة. انشغاله بأمنه الشخصي. بيقول أنور السادات: وكالعادة كان جمال عبد الناصر بيعتبر أي احتجاج أو اعتراض أو نقد أو حتى محاولة لتقصي الحقائق ومناقشتها أو مجرد التنفيس عن ما في الصدور ثورة مضادة ولابد من إجراءات لمواجهتها، وراح ضحية الاعتقاد الخاطئ ده آلاف من المصريين. بيقول عبد الحكيم نجل الرئيس جمال عبد الناصر إن كان فيه في بيت الرئيس في منشية البكري نفق سري خلف المراية اللي في الحمام بيطلع على سلاح الحرس الجمهوري، بيتأثر بكلام اللي حواليه. بيقول أنور السادات إن عبد الناصر كان بيؤمن بالتقارير وبيميل بطبعه للقيل والقال، وكانت بتختلط عليه الأمور وبيفقد البصيرة، وخاصة إنه كان بيتأثر بتحليلات المحيطين بيه واللي ما كانوش شرفاء في تقديم النصح ليه، لأن كل همهم تضخيم ذات عبد الناصر علشان يفضلوا في مناصبهم ونفوذهم. الانفعال والعصبية. بيقول الكاتب توفيق الحكيم إنه اللي يدرس بعناية الأحداث السياسية والعسكرية والاجتماعية اللي وقعت في مصر على مدى حكم جمال عبد الناصر هيلاقي إن المحرك الخفي الحقيقي ليها هو الانفعال ورد الفعل. وبيضيف إن جه في كتاب الصحفي محمد حسنين هيكل إن عبد الناصر في أوائل عهده كان جهز خطبة كان هيلقيها ويعلن فيها خطة ورؤية للسلام، لكن لما سمع من السفير الأمريكي وقتها كلمة استقبله بيها في زيارة وما عجبتوش فراح مغير خطبته واتجاهها في الحال، وكان للمسلك الانفعالي ده تأثيره على مصير الوطن كله. وبيضيف إن عبد الناصر ما كانش راجل سياسة وما كانتش عنده طبيعة رجل السياسة اللي كان بيملكها رجال اتصل بيهم وعرفهم زي نهرو وتيتو. وبيضيف إن من المعروف إن نهرو قال لعبد الناصر في عبارة موحية إنه محتاج لقليل من الشعر الأبيض، وهو يقصد بلا شك قليل من الرزانة والحكمة. ما كانش مادي. بتقول زوجته إن أحد رجال الأعمال العرب أصحاب الملايين أحضر هدية وكلف صلاح الشاهد كبير الأمناء بتوصيلها للرئيس جمال عبد الناصر فجابها له، وكانت من الحلي الثمين، فرفض الرئيس إنه ياخدها ورجع بيها صلاح الشاهد، فترجاه رجل الأعمال إنه يرجعها تاني للرئيس، فرجعها وقال للرئيس إنه بكى وترجاني وألح إني أسلمها لك، فرفض الرئيس الهدية وقال له رجعها، فقال صلاح الشاهد دي هدية تساوي أكتر من 100,000 جنيه، فرد الرئيس وقال ما قمتش بالثورة علشان الفلوس والذهب والمجوهرات، ما أنا ممكن أصدر قرار بكرة بمضاعفة مرتبي مرات، مش هو ده اللي علشانه قمت بالثورة، رجعها ومش عايز أشوفها تاني. إبعاد النوابغ. بيقول جمال حماد إن اللواء زكريا العدل إمام قائد المدرعات برز في مناورة من المناورات وعمل حاجة في المناورة تدل إنه جنرال تمام. بعد المناورة دي وبعد ظهوره بالمظهر ده لقيته ساب المدرعات وتعين سفير في الصين. بيقول اللواء جمال حماد انه في بدايه الثوره اتفق مع عبد الحكيم عامر انه عايز يفضل في الجيش، ووعده انه مش هيبعده، ووعده انه هيفضل في الجيش، وبالفعل فضل في الجيش لكنه خدم في مناطق بعيده، سوريا، اليمن، العريش، لحد ما وصل لرتبه لواء. بيضيف اللواء حماد ان ابنه كان عايز يدخل الكليه الحربيه، وكانت المشكله ان عنده فلات فوت، فقرر انه يقابل عبد الحكيم عامر. راح له البيت اكتر من مره ما لقاهوش، فاقترح عليه عبد المحسن ابو النور وزير الاصلاح الزراعي انه يقابل المشير في المطار النهارده، لان الرئيس جمال عبد الناصر هيوصل من موسكو والمشير رايح يستقبله. راح جمال حماد ووقف على باب المطار وقابل عبد الحكيم عامر، ومشي وفهمه الحكايه ومضاله، وفجاه لقى نفسه واقف في الصف اللي هيستقبل الرئيس جمال عبد الناصر. نزل الرئيس وسلم على كل اللي في الصف، واول ما شاف جمال قال له جمال، قال له ايوه، قال له انت بقيت لواء، قال له ايوه يا فندم، قال له طيب. بعدها باسبوع لقى نفسه تعين محافظ كفر الشيخ. بيقول جمال حماد انه بيعتقد ان جمال عبد الناصر عمل بمبادئ ميكافيلي في كتاب الامير، لان كل من شارك في الثوره تم ابعادهم جميعا. التهويش. بيقول الكاتب توفيق الحكيم إن بعد العدوان الثلاثي قال الرئيس جمال عبد الناصر في خطبته الشهيرة إنه ما كانش يعتقد إن بريطانيا هتشترك في العدوان على مصر مع إسرائيل، لأن ده في نظره هيعرضها لغضب العرب. بيضيف الكاتب توفيق الحكيم إزاي كان رئيس دولتنا بيجهل هذا الأمر رغم إن بريطانيا أعلنت استعدادها للحرب وأصدرت الأوامر للسفن الحربية في مالطا للاستعداد. يجوز عبد الناصر فهم ده من قبيل التهويش. وبيضيف إن الإنسان بيشوف الأشياء والأشخاص من خلال طبيعته، فهل كانت طبيعة عبد الناصر هي التهويش؟ لو رجعنا الحرب 67 ونشر جنودنا بشكل كامل في سيناء بشكل استعراضي من غير أي نية لهجوم حقيقي،
هنلاقي ان المقصود كان الوصول للهدف بالتهويش مش بالعمل، وده اللي بيأكد وبيخليني اعتقد ان عبد الناصر رجل سلام وبيهوش بالحرب، في حين ان اسرائيل كانت عايزه الحرب وبتهوش بالسلام، واللي بيهوش بالسلام وعايز الحرب بيكسب الحرب، واللي عايز السلام وبيهوش بالحرب بيخسر الحرب. بيقول الشاعر احمد فؤاد نجم في رثاء الرئيس جمال عبد الناصر: ابوه صعيدي وفهم، قام طلعه ظبط على قدنا وعلى المزاج ظابط، فجومي من جنسنا ملوش مرة ثابت، فلاح قليل الحياة إذا الكلاب عابت، ولا يطيش للعدا مهما السهام صابت. عمل حاجات معجزة وحاجات كتير خابت، وعاش ومات وسطنا على طبعنا ثابت، وإن كان جرح قلبنا كل الجراح طابت، ولا يطلوه العدا مهما الأمور جابت.